برنامج جامد تنين مع خالد عليش على ميجا اف ام. اشترك في الكتابة وليد الروبي، تصميم صوت خالد عبد المنعم. اوعى. من فترة كده لاحظت ان الحركة تقلت، ولما بطلع السلم بنهك، وكان نفسي اعرف ايه السبب. بالصدفة ببص لتحت علشان اتأكد ان رباط الجزمة ما فكش، لقيتني مش شايفه اصلا، مش شايف غير نص دايرة سد الرؤية عليا، واكتشفت ان طلع لي كرش. عملت دايت اللي هو ريجيم، وحرمت نفسي من كل انواع الاكل ما عدا الخضار والفاكهة واللحمة والفراخ والسمك والرز والمكرونة والعيش والفطير المشلتت، وبرضه ما خسيتش ولا جرام. بقيت بمشي كل يوم من 100 ل 120 ثانية، يعني حوالي 3 دقايق كاملين، وبرضه مفيش فايدة. لحد لما واحد صاحبي نصحني وقال لي يا ابني انت حلك ان انت تروح الجيم. شعشعت الفكرة في دماغي، وصرت طول الليل اتفرج على عروض كمال الاجسام، وانا بتخيل اني هرجع بكرة الجيم عامل زيهم كده. وطبعا الاستاذ ممدوح فرج كان مأثر عليا جامد. انا هتكلم كلمتين ومش عاوز لماضة، احسن وقتي بقضيه في الرياضة، لان العقل السليم في الجسم السليم. تاني يوم رحت الجيم، وهاتك يا تمرين، وحاطط السماعات في ودني وبسمع الاغنية دي. اتقدم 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 وكفاية خلاص تتندم. وبعد يوم واحد وما رحتش الجيم تاني، بس كونت فكرة هايلة. الولاد بيروحوا الجيم لما بيلاحظوا ان كرشهم كبر من كتر اللغ، والصيف داخل وهيتفتحوا، او حد استلموا غسيل ومكوى على موضوع الكرش، سواء اللي مرتبط بيها او صحابه. وفي بيروح بقى علشان معصعص ومقتنع ان الجيم هيخليه ياكل زي الجاموسه. وفي طبعا اللي اتاكل علقه محترمه وراح يتمرن علشان يرجع ينتقم. اما بالنسبه للبنات، ففي اللي بتروح في محاولة يائسة انها تخس علشان فرحها قرب، ومش عايزة تصدم العريس بكرشها الباظظ من فستان الفرح. وفي بقى اللي بتروح عشان الصيف داخل، ويا عيني على الصيف وبلاويه واللي بيجرى فيه. لو لبست المايوه اثار السمنة البلدي هتبان عليها، يا فضايح الزبدة السايحة، يا براميل القشطة النايحة، فكده مش هتعرف تقفش عريس من على الشط. في بقى اللي بتروح علشان نفسها تبقى عاملة زي الموديلز والممثلات الاجانب. ده انا قبل منك ابقى ميرلين مورنو. وطبعا علشان تقدر تظبط عريس شبه اي ممثل اجنبي، وده بيعتبر حلم جوه حلم. لكن لو الجيم كان مشترك، فالولد طبعا بيروح علشان يتعرف على بنات، والبنت بتروح علشان تتعرف على عريس برضه. وكده بيتحول الجيم المشترك من مكان رياضي لمنطقة صيد مفتوحة. انا بتكلم طبعا عن الولاد والبنات، مش الستات والرجاله، لان دول بقى حوارهم كبير. برنامج جامد تنين مع خالد عليش على ميجا اف ام. من اشهر الشخصيات اللي لازم تقابلها في الجيم الرجالي هو الشاب التنين، وحش الجيم. وده شاب وصل بيه ادمان الجيم لدرجة الاهتمام بتمارين عضلات صغيرة جدا، زي تمرين عضلة خلفية الودن، تمرين عضلة صباع الرجل الامامية، ودايما ماشي بيشجع الشباب الجديد. عاش عاش رجالة. الكلمة دي بيقولها دايما وهو متخن صوته، زي الفنان حسن كامي كده، وهو بيتمرن تسمع منه احسن صيحات وحشية. ده غير الحزق طبعا، ويقعد يحزق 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 لدرجة ان انت تبقى عايز تقول له طب انت ايه اللي يجبرك يا ابني على كده؟ وانت في الجيم بتلاقي بقى الشاب الارشادات، وده نادر لما بتشوفه بيتمرن، لانه بيقضوا معظم وقته في توجيه باقي الشباب. لا رجع ظهرك لورا شوية يا ابني، البار لازم يلمس صدرك، افرد بس ايدك اكتر عشان العضلة تتكور. في هناك بقى الشاب المحدث، ده تعرفه من التيشيرت والشورت والكوتشي اللي لازم يكونوا ماركة واحدة، الجوانتي، الشدادات اللي من اغلى نوع في السوق، وطول الوقت واقف قدام المرايه بيتفرج على عضله التراي وهو بيتكلم في الموبايل. اما بقى في جيم البنات فهتلاقي مزة الجيم، الشاسيه اللي ملوش حل، البنش المظبوط، تلاقيها بتتمرن بدلع كده، وتستنتج ان هي اكيد بيدور في دماغها اغنيه صحيت من النوم معرفتش اعمل ليه، وعملتش اللي انا كنت متعود عليه. وشايفه نفسها انها الصاروخ اللي هيكتسح روبي وهيفا ونانسي وكل الناس دي. في المقابل هتلاقي البنت اللي شبه الشوال، اللي بتقضي تمرينها في النفسانه على البنت المزه،
ودايما تقول لزميلتها في الجيم لا البنت دي جسمها مش حلو قوي، حتى الجناب كده رفيعه زياده عن اللزوم. اشتغالات الجيم. اشتغالات الجيم الرجالي بتلعب على ازاي عضلاتك تبظ وتبقى عامل زي الحيوان في شهر او شهرين. وخد عندك بقى حقنه الجي اتش في العضل، التنسفون فوسفور الحصنه، الاف اكس 50 مللي، بودر الحلوف 5000 على شوب عصير موز باللبن، هرمونات في هرمونات في هرمونات لحد ما تلاقي البنش خلاص لازم تجيب له حماله صدر من ام فيونكه من قدام. اشتغالات الجيم البناتي بقى كتير. عشان تنضفي بشرتك هنعملك حمام زيت لوز مخلوط بالطين الاسواني والزفت اليوناني والهباب المغربي. علشان تكتسبي ملمس جلد الاطفال هنعملك مساج على طريقه سانغ سو الصينيه اللي الصينيات نفسهم عمرهم ما سمعوا عنها، وهو مساج بالخوخ والطماطم والعسل والكمون مع رشه ملح ومعلقتين بيكنج باودر وبالهنا والشفا يا اختي. عايز تلعب رياضه بجد وتبقى جامد تنين فكك من الاشتغالات. استنوني وحلقه جديده وبرنامج جامد تنين. عاش يا رجاله.